قلبي يحدثني بأنك متلفي، روحي فداك، عرفت أم لم تعرفي؟ لم أقضي حق هواك إن كنت الذي لم أقضي فيه أسا، ومثلي من يفي. ما لي سوى روحي، وباذل نفسه في حب من يهواه ليس بمسرفي. فلئن رضيت بها فقد أسعفتني، يا خيبة المسعى إذا لم تسعفي. يا مانعي طيب المنام، ومانحي ثوب السقام به، ووجد المتلف عطفا على رمقي، عطفا على رمقي، وما أبقيت لي من جسمي المضني وقلبي المدنف. فالوجد باق والوصال مماطلي، والصبر فان واللقاء مسوفي. لم أخل من حسد عليك، فلا تضع سهري بتشنيع الخيال المرجف. واسأل نجوم الليل، واسأل نجوم الليل هل زار الكرى جفني، وكيف يزور من لم يعرفي. لا غرو إن شحت بغمض جفونها عيني، وسحت بالدموع الذرف، وبما جرى في موقف التوديع من ألم النوى شاهدت هول الموقف. إن لم يكن وصل لديك، إن لم يكن وصل لديك فعد به أملي، وماطل إن وعدت ولا تفي. فالمطل منك لدي إن عز الوفا، يحلو كوصل من حبيب مسعف. إن لم يكن وصل لديك فعد به أملي، وماطل إن وعدت ولا تفي. فالمطل منك لدي إن عز الوفا، يحلو كوصل من حبيب مسعف. أهفو لأنسام النسيم تعلة، ولوجه من نقلت شذاه تشوفي، فلعل نار جوانحي بهبوبها أن تنطفي، وأود ألا تنطفي. يا أهل ودي أنتم أملي، ومن ناداكم يا أهل ودي قد كفي. عودوا لما كنتم عليه من الوفا كرما، فإني ذلك الخل الوفي. وحياتكم وحياتكم قسما، وفي عمري بغير حياتكم لم أحلفي. لو أن روحي في يدي ووهبتها لمبشري بقدومكم لم أنصفي. لا تحسبوني في الهوى متصنعا، لا تحسبوني في الهوى متصنعا، كلفي بكم خلق بغير تكلفي. أخفيت حبكم فأخفاني أسا، حتى لعمري كدت عني أختفي. وكتمته عني، فلو أبديته لوجدته أخفى من اللطف الخفي. ولقد أقول لمن تحرش بالهوى، عرضت نفسك للبلى فاستهدفي. أنت القتيل بأي من أحببته، فاختر لنفسك في الهوى من تصطفي. قل للعذول أطلت لومي طامعا، أن الملام عن الهوى مستوقفي. دع عنك تعنيفي وذق طعم الهوى، فإذا عشقت فبعد ذاك فعنفي. برح الخفاء بحب من لو في الدجى سفر اللثام، لقلت يا بدر اختفي. وإن اكتفى غيري بطيف خياله، فأنا الذي بوصاله لا أكتفي. وقفا عليه محبتي، وقفا عليه محبتي، ولمحنتي بأقل من تلفي به لا أشتفي. لا تنكروا شغفي بما يرضى، وإن هو بالوصال علي لم يتعطفي. غلب الهوى فأطعت أمر صبابتي، من حيث فيه عصيت نهي معنفي. مني له ذل الخضوع، ومنه لي عز المنوع وقوة المستضعف. ألف الصدود ولي فؤاد لم يذل، مذ كنت غير وداده لم يألفي. يا ما أميلح كل ما يرضى به، ورضابه يا ما أحيلاه بفي.
يا ما أميلح كل ما يرضى به ورضابه يا ما أحيلاه بفي. لو أسمع يعقوب ذكر ملاحة في وجهه نسي الجمال اليوسفي، أو لو رآه عائدا أيوب في سنة الكرى قدما من البلوى شفي. كل البدور إذا تجلى مقبلا تصبو إليه وكل قد أهيفي. إن قلت عندي فيك كل صبابة قال الملاحة لي وكل الحسن في كملت محاسنه. فلو أهدى السنة للبدر عند تمامه لم يخسفي، وعلى تفنن واصفيه بحسنه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصفي. ولقد صرفت لحبه كل على يد حسنه فحمدت حسن تصرفي. فالعين تهوى صورة الحسن التي روحي بها تصبو إلى معنى خفي. أسعد أخي وغني لي بحديثه، وانثر على سمعي حلاه وشنفي، لأرى بعين السمع شاهد حسنه معنى فأتحفني بذاك وشرفي. يا أخت سعد من حبيبي جئتني برسالة أديتها بتلطفي، فسمعت ما لم تسمعي ونظرت ما لم تنظري وعرفت ما لم تعرفي. إن زار يوما يا حشايا تقطعي، إن زار يوما يا حشايا تقطعي كلفا به، أو سار يا عين الذرفي ما للنوى ذنب ومن أهوى معي. إن غاب عن إنسان عيني فهو في، ما للنوى ذنب ومن أهوى معي. إن غاب عن إنسان عيني فهو فيه.